السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله في هذا الدرس غادي نشوفوا واحد ليكزومبل براتيك، سيتادير لا بارتي براتيك ديال الموديل اوبيراسيونيل ولا لو موديل فيزيك دو تريتمون. سيتادير هضرنا في لا بارتي تيوريك على لي نوسيون ديال لو موديل فيزيك ولا اوبيراسيونيل دو تريتمون، هضرنا على نوسيون ديال كليون سيرفور وشفنا ان اكزومبل. دونك دابا غادي نشوف واحد ليكزومبل ريال باش نفهموا هاد ليدي ديال الموديل فيزيك ou le modèle opérationnel de traitement. Donc, avant de voir, bien sûr, l'exemple, on va voir le modèle physique de données que nous avons parlé après. L'exemple que nous avons vu est une base de données banque qui a deux tables. Il y a la table client et une table compte. Donc, ici, le modèle physique de traitement, le modèle opérationnel de traitement, il y a des traitements à la partie des données, c'est-à-dire à la table de la base de données. Qui est un client ou des procédures et des fonctions, les règles diront les le traitement. Donc, on a fait l'exemple, on a un client Java, c'est-à-dire un client les code les implémenter bien sûr le langage Java. On va dire vous qui fait un traitement à une base de données. Donc, par exemple, on a le code qui est déjà comme exemple, on va voir l'exécution d'IELO. On fait mon idée من un modèle physique ou un modèle opérationnel de traitement. On va voir dans le code, bien sûr, pour qu'on fasse. Donc, on a par exemple, il a donné l'exécution de ce code. Bien sûr, il a entré le nom de client. Par exemple, هنا كيما قلنا في لابارشي دوني عندنا ان كليون اللي عنده ان اي دي وان كونت. باغ اكزومبل هنا الى درت لا سيليكسيون من لا طابل كليون، شنو غادي نلقى فيها؟ غادي نلقى فيها دوك لي دو لي اللي كنا خدمنا عليهم في لابارشي بيان سور براتيك ديال الموديل فيزيك دي دوني. دونك هنا تنشوفوا عندنا دو لي. دونك هنايا باغ اكزومبل هنا نقدر نكتب باغ اكزومبل ان نون ديال كليون، ان كليكي سور اونتخي. غادي نجي نشوف في لا باز دو دوني بيان سور، غادي نلقاو بان تزادت عندني اون لين في لا باز دو دوني. دونك هنا شفنا كيفاش ان لو موديل ولا بيان سور لو موديل اوبيراسيون دو تريتمون تي اجي على لا بارشي دوني، سيتادير الموديل فيزيك دي دوني. دونك دابا نفهمو مزيان هاد لا نوسيون ديال الموديل. دونك كيما تنقولو لو موديل فيزيك دو تريتمون هي هاديك les instructions les savons باش نديرو هذاك لو تريتمون. دونك باغ اكزومبل هنا لو موديل عندنا هو هاد لي انستركسيون. كيما قلنا لو موديل فيزيك دو تريتمون سا ديبون على لونغاج فين غادير لامبليمونطاسيون ولا هاديك لونفيرونمون فين غادير لامبليمونطاسيون. دونك هنا اوتوماتيكمون حنا تنتبعو واحد لاسبي اورينتي اوبجي. علاش؟ لحقاش حنا خدامين في جافا، وجافا هي واحد لونغاج تتبع واحد نقدرو نقولو اون ابروش اورينتي اوبجي. دونك هذا هو لو موديل فيزيك، نقدروا نبريزونطيوه باي طريقه. كاينين دي باغ اكزومبل لي دياغرام دو سيكونس ايتترا لي جي بريزونطيو لينا هاد لو تريتمون. دونك هنا ولا عندنا ان موديل فيزيك دو دوني. باغ اكزومبل هنا في هاد لا ميثود الى درنا لا جينيراسيون باغ اكزومبل ديال دياغرام دو سيكونس، هي واحد لا نوسيون غولي اورينتي اوبجي. دونك هنا تنشوفوا بان عندنا لو موديل فيزيك دو دوني، سيتادير لو تريتمون ريالمون كيفاش يوقع. دونك هذه هي اللي تنقولوا بان لو موديل فيزيك دو دوني ديما تيكون غولي لهذيك الشوا دامبليمونطاسيون ديال التريتمون اللي اختار الواحد. وهكذا تنكونوا قدرنا نفهموا ولا نوضحوا هاد لا نوسيون ديال الموديل اوبيراسيون دو تريتمون. لحقاش بزاف ديال الناس يكون عندهم واحد الفلو على هاد بيان سور على هاد على هاد لا نوسيون. علاش؟ لحقاش هي تمشي لابارشي تكنيك، تنخدموا في لابارشي تكنيك كثر باش نديروا ليها لامبليمونطاسيون. دونك هذا كان ان اكزومبل براتيك بيان سور ديال كيفاش ان ان بروغرام تي اجي على لا بارشي دوني، سيتادير تيقدر يدير هاد لي انستركسيون كيما كنا هضرنا بهذيك لاركتيكتور كليون سيرفور. وبيان سور هنا تنشوفوا بان عندنا لا نوسيون ديال الكونيكسيون بيان سور. باغ اكزومبل هنا واش نقدروا نتكونيكتاو اون باز دوني بلي زانفورماسيون ديالها، سيتادير هذاك السيستيم دو جيستيون باز دوني اللي هضرنا عليه في لا بارشي موديل فيزيك دي دوني. هادشي اللي كان عندنا بالنسبه لهاد الدرس. وهكذا نقدروا نقولوا بان سالينا لي ديفيرون موديل برو
proposé par la méthode Meurice, ou le plus important, on fait mot les concepts de base. La méthode Meurice, c'est utiliser la partie donnée, et c'est-à-dire les modèles de la partie donnée, la construction des bases de données bien. Mais l'objectif qu'elle a de faire de la formation, on fait mot les notions de base, on fait mot les architectures, comme ça, il y a un par exemple, les approches orientées objets ou d'autres technologies, bien sûr. Donc, c'est ce qu'elle a de faire. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.